جبت لكم موديل تاع قطيفه يسخف. موديل راه داير حاله في الفيسبوك وكامل الناس عجبهم وتقريبا كامل يحوسوا على طريقه تاع الفصال تاعو. موديل قادرين تلبسوه في المناسبات في الاعراس لانه جميل جدا. موديل تاع قطيفه راح يجي دوبل لارج، يعني راح نتعلموا اليوم دوبل لارج كيفاش نخدموها. ويجي ثاني في يعني عنده قطعتين، وايضا راح نوريكم كيفاش تبطنوا الرقبه باحترافيه، كيفاش تركبوا الكالو بكل سهوله، وراح نوريكم ايضا عفايس واسرار في فصلة القطيفه وفي خياطتها. فقط حبوباتي نتمنى منكم انكم تدعموا لاشين بالاجابه تاعكم وتخلوا لنا كومنتير. دائما نقول لكم ولو بنقطه يعني خياتي، هذا مكان هذا واش نسحق من عندكم، ودعوه خير حبوباتي. اما لا البنات نروحوا ديريكت نبداو في الفصاله ونفهمكم كامل المراحل. تبعوا معنا لا فيديو حتى الاخر باش تاخذوا كامل الاسرار تاع القطيفه، سورتو في فصاله تاع القطيفه. هذا الموديل ولا هذه الفصالات تقدروا تخدموها في اي نوع تاع القطيفه، ولكن بما انه شتاء نخدموها في القطيفه. يلا معنا. قبل حبيباتي ما ندخلوا في الفصاله حبيت نوريكم كيفاش نطبقوا الكتان على الورق ومن بعد بيسور الفصاله على الكتان. هنا كتان قطيفه، تقدروا تخدموا هذا، تقدروا تخدموا اي كتان. المهم شوفوا الفصاله اللي نشرحها لكم تقدر تجي في اي كتان، اي نوع تاع كتان، المهم الكتان اللي يعجبك. ولكن بما انه فصل الشتاء نخدموا في فصل الشتاء. عندي هنايا 3 مترات، هذه الفصاله دوبل لارج تسحق 3 مترات هنا، وهنا بيان سور متر ونص. واش نديرو؟ نطبقوا 3 مترات على 2، يعني شحال عندي هنايا متر ونص على متر ونص. ومن بعد نجيبوا هذه متر ونص محلوله، هذه متر ونص مبلعه، نحطوها هكا على شكل مثلث بهذه الطريقه، يعني تجينا دوبل كلوش، تجينا لاجيب اللي لتحت دوبل كلوش، يعني ملارج بزاف. هنايا نديروا الدوره تاع الصدر ولا الخصر عفوا تقسيم 4. انا خدمتها 27 لانه هذا الموديل يلبس تقريبا 48 50 عفوا 50 شغل يلبس 3 اكس ال هكاك. ومن حتى لهنا درت متر وعشرين متر وعشرين متر وعشرين متر وعشرين وقصيت هاك، يعني هذه لا جيب الكلوش هاك متر وعشرين حتى تقدروا تخدموا ثاني اقل من متر وعشرين، يعني على حساب لاطاي تاعكم. تقدروا مثلا دو متر ومتر هكاك اذا كنتو قصار شوي، متر وخمسة هذا مكان. لكن انا حبيت يجي بزاف طويل. وبعد تحصلوا على هذا لاجيب كلوش. هذا المورسو اللي تبقى لي راح نفصلوا منه الجزء العلوي وراح نفصلوا منه ليماج. راح نروحوا للكتان. طبقت الكتان اللي تبقى لي على 2. حبيت نوري لكم واحد العفسه. هو مام هذا النوع تاع قطيفه لازم تنحلوا هذه الحاشيه، يعني اي نوع تاع كتان نحلوا الحاشيه افضل، ماشي فقط القطيفه. اصلا تجي باشعه في الخياطه هكا البنات نحوها باش عاد نبدو الفصالات تاعنا وعاد نبدو القياسات تاعنا. ونمد لكم بعض النصائح في خياطه القطيفه. كتان مطبق على 2، دوك نزيد نطبقو ثاني على 4 بهذه الطريقه. نسقمو مليح بيان سور، ما تنساوش تسقموه مليح باش ما يجيكمش بليات ولا تكمشات. بعدها وين راح نروح ندي القياسات بيان سور. شوفوا نحاول اني نطبق فقط القماش اللي نسحقه، ما نروحش نطبق قماش بزاف ومن بعد نخسر قماش بزاف ومن بعد نرميه، لا. هنايا راح ندير عرض تاع الكتف، راح ندي لها 19 سنتي. يعني هنايا شوفوا البنات قطيفه لازم الجهه تاع العرض تكون الجهه اللي تتكسل، ها هي الجهه اللي تتكسل راهي من جهه تاع العرض، اما الجهه اللي ما تتكسلش راها من جهه تاع الطول. هكا البنات باش نكونوا متفاهمين، الجهه اللي تتكسل دائما خذوها من جهه تاع العرض. ديت 19 سنتيم. هاد القياسات اللي راح نديهم نهار اليوم ما نخلي لهمش حق الخياطه. علاه؟ لان القطيفه تتكسل ونحب كي تجي القفطان تاعي كي يجي على الكور تاع المراه يجيها زعما شباب ولا يجيها قد على الكور تاعها. لو كنت تخلوا في القطيفه حق الخياطه راح تجي متدليه هكا ما تجيش شابه. هنا 19 سنتيم. بالنسبه للرقبه راح ندي لها 9 سنتيم ونديرها شويه محلوله. هنا راح نهبط ب2 سنتيم ميلان تاع الكتف، ندير هذا الخط تاع ميلان تاع الكتف. وبعد هنا راح نهبط بقيمه تاع 25 سنتيمتر اللي هي طول تاع الصدر. وهنا راح نهبط بقيمه تاع، شوفوا البنات كي تهبطوا بالك تنسوا ما تشوفوش القماش اللي القصير اللي راه هنا شحال، يعني قادرين تهبطوا من بعد القماش هذاك القصير يكون لكم هنا وتجيكم بصاله خاطئه. هنا نحبطوا بحوالي 44 سنتي اللي هو
الطول تاع الخصر. هكا البنات 44 سنتيم هبط بها مع الخياطه هنايا، والخياطه اللي تجي هنا يجيني قد. الدوره تاع الصدر تقسيم 4 راح نديرها 27 سنتيمتر، تجيني هنا 27 سنتيمتر. الدوره تاع الخصر تقسيم 4 ثاني راح نديرها 26 سنتيمتر، يعني نهبط غير بواحد سنتي. نهبطوا بنصف القيمه، نديروا قوس للنصف الاخر، نهبطوا بخط مستقيم ديريكت هنايا. لكن هنا راح نطلعوا بحوالي 2 سنتيم 3 سنتيم ونديروا قوس هكا باش ما يجونيش جوايه ولا الحدود هادو متدليين وما يجونيش شباب. هذه هي الفصاله تاع الجزء الامامي، باقي لي فقط الرقبه. فصلتهم بين الامام والوراء. هذا الوراء شحال دينا الرقبه 9 سنتيمتر، نديروها على هنايا نديروها على 8 ولا 7 سنتيمتر. تحبي ديريها 6 سنتيم ديريها، يعني تجيك مبلعه. هذا بالنسبه للوراء. بالنسبه للامام 9 سنتيمتر هنايا راح ندير هنا 18 سنتيمتر، 18 سنتيم. تقدروا تدو حتى ل 20 سنتي، يعني راح نديرها 20 سنتي لانه علاه راح ندير واحد البطانه. دوك تشوفوها معنا بطانه تجي للبرا ما تجيش للداخل، يعني تحبوا عريانه ديروا 20 18 حتى 16 سنتي. بعدها راح نرسم على شكل في بهذه الطريقه، على شكل في هكا. هاني رسمت في ولكن ما نخليهاش في شغل، نخرج من هذاك الفي بشوي تجيني شغل ستيل دائره ولكن ماشي دائره. بهذه الطريقه نقول لكم شحال خرجت هنايا ب3 سنتيمتر. وايضا هنايا شوفوا هنا راح ندخل بواحد سنتي هكا، ندخل بواحد سنتيم من الجهه تاع الامام تاع الباط. نقص هذا الشيء هنايا البنات. حبيت نوري لكم فقط، شوفوا كي نخلوا الحاشيه كيفاش يجي القماش شويه فيه مكمش. على هذا تجينا خياطه معوجه، ولكن خيطوا اللاندوره تاعنا تجينا معوجه. على هذا البنات سورتو هذه هي المشكل العويص ولا المرض تاع القطيفه. هذا هو الحاشيه هذه، نحوها باش تنجحوا في الفصاله تاعها. هذه الحاشيه نعاود ونأكد، الحاشيه هذه اي نوع تاع قطيفه نحوها بالك تنساوها. بعدها حبوباتي هنايا واش خدمنا؟ طبقنا القماش على 4. شوفوا عندي هنايا 2 وهنايا 2. كي يبقى لكم هذاك القماش لتحت كي فصلنا الكلاش حاولوا انكم تدرسوه مليح باش يكفيكم. كيما هنا شوفوا راه شويه قصير، يعني تبقى شويه قصيره ولكن راح يكون هنا مونش، يعني عادي جدا. فقط حاولوا انكم تشوفوه وتدرسوه كيفاش يجيكم. هنا ها شوفوا كيفاش جا، ولكن لا يهو راح نطراسي هذا الاول هكا، يعني الصاله تاعنا تبدا من هذا قلنا نبتعدوا ب 12 سنتيم. ها هي 12 سنتيم. شحال درنا الدوره تاع الباط؟ درناها 25 سنتيم. نجيبو هنايا نحوسوا على 25 سنتيم والراهي فقط نسقم هنا هذا الجانب نحوسوا. وبالكوا ديروا القطيف تاعكم كمشاو تفصلوا. اللي جاتها شويه صعيبه ما عليها غير تحكم بايبانجل. نحوسوا على 25 سنتيم والراهي، هذه هي 25 سنتيم. نرسموا هذا الخط دائما كما وريت لكم شحال من فيديوهات. نديروا المنتصف اللي هو 12 ونص. هنايا بيان سور راح نخرجوا بواحد كيما عودناكم، وهنايا ندخلوا بواحد. فصاله تاع لي مونش اكزاكت ولا الباترون تاع لي مونش غنخلي لكم في صندوق الوصف. بالنسبه للطول تاع المونش الكلي تقريبا راح ناخذوا 74 سنتي هكا تقريبا، عفوا ماشي 74 سنتي ما صاي قولي هذه عملاقه. راح نديلو حوالي 68 سنتي مع الخياطه والكفه اللي تجي هنا تجيني سوا. هنا راح ندو المعصم بما انه قطيفه وجهه اللي تتكسل البنات، الجهه اللي تتكسل دائما خلوها من الجهه. راح نديرو هكا نديرو 10 سنتيمتر. هنا راح نديرو 11 سنتي. دائما الجهه اللي تتكسل ما تنسوهاش، اخدموها من الجهه تاع العرض باش تجيكم شابه.
ونوصل بين هذه النقطة وهذه النقطة. هنايا البنات بزاف سقساوني قالوا لي اسكو نقدروا نخيطوا القطيفه ولا الرقبه تاع القطيفه بلا ما نديروا لها ورقه تاع لافيزين. نقول لكم الافضل والافضل انكم ديروا لها ورقه تاع لافيزين، ولكن تكون ورقه رقيقه باش تخرج لكم الرقبه. شفتوا كيفاش فصلتها؟ تخرج لي قد كيما هكا، يعني ما تخرج ليش هكا وهكا. على بالكم القطيفه من هاد الجوايه تتكسل، على هذا مرات لا فورم تاعها تروح كي تخيطوها بلا لافيزين. اذا ما حبيتوش لافيزين تقدروا تحكموا بايبانجل، شغل كي ديروا البيطانه حكموا بايبانجل منا ومنا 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 هكا، يكونوا ايبانجلات قراب لبعضهم، وخيطوا وقلبوا البيطانه تاعكم. وكان ننصحكم بلافيزين. اول حاجه في الخياطه بعد ما فصلنا كلش، شوفوا الرقبه كيفاش تخرج. جبت هنا حاشيه تقدروا تخدموا بلوبيي، حنا موالفين انه نبطنوها هكا وتجي للداخل هكا، ولكن نهار اليوم بما انه راح نبطن بهذا الطريقه الوجه خدمته على لافيزلين، ومن بعد نخيط ومن بعد نقلب للخارج، يعني نقلب على وجه تاع القماش هكا البنات. منها نخدم الداخل نقي بزاف ما فيهش بطانه ما فيهش حوايج، ومنها لبرا دوك تشوفوا كيفاش راح نخدمو. نخيط كامل، بعد ما خيطو بطريقه نروحوا له غير بالعقل، واللي خايفه ما عليها غير تحكم بايبانجل، لانه شوفوا القطيفه كيفاش راح تتكسل. شفتوها كيفاش تكسلت القطيفه في هذه المرحله، راح تتكسل معكم. على هذا دائما ديروا لافيزين باش تكم. نكملها بعدها نكرونتي ونقلب هكا للخارج تاع القماش ولا الوجه تاع القماش منها، ومن بعد نخيط هكا، ولكن نخلي شويه القماش لداخل باش ما تظهرش لافيزين هذيك على الوجه تاع القماش. ونخيط ثاني كيف صاير داير، ومن بعد نقطعوا هذاك الزايد. صح هو يبقى هكا كتان شوي، ولكن لا يهم لانه راح نديروا القالو، يعني راح يتخبى بهذاك القالو. سهله مهله وعمليه. وهذا البطانه حبوباتي تصلح في القفاطن، في القناضر اللي فيهم لي قالو، في بزاف صوالح، يعني ماشي غير هنايا برك تصلح في كامل الحوايج اللي تخيطوا اللي فيهم القالو على مستوى تاع الرقبه. هنا قصيت هذاك الزائد كل كامل، يعني نحاول نقصوه بالعقل باش ما نتوشوش ذاك الكتان الوجه تاع الكتان الاصلي، يعني نقصوا فقط غير البطانه. بعدها نروح نخيط القالو عليها. هنا القالو شوفوا نرفدو غير هكا برك ونبدا نخيط. يعني هنا خدمت ليها لي قالو حرين، مام هذوك العقاد في الحر، يعني تقدروا ما تخدموش نتوما في الحر. انا مولات وشرطت عليا انه نخدم ليها حاجه شابه وحاجه مفينيه وحاجه مليحه، على هذا خدمت ليها القالو في الحر يعني. ومن بعد نخيطوا بهذه الطريقه، فقط بدلوا اللون تاع الاله تاع الخياطه تاعكم كيما خدمتوا لا خدموا. نخيطها هكا غير وندور عليها. بعدها نجو هنايا الكامل لتحت. شوفوا خليت لي سباس باش نلصق الجزء التحتاني، يعني ما نروحش نكمل تحت خلاص وبعد كي نلصق الجزء التحتاني يكون لي على القالو. طبقته بهذه الطريقه ونزيد نعاود نجيبه هكا كامل صير داير، ونعاود نخيطه مره اخرى. الخلف ثاني كيف ندير لهذاك الاخر ندير له بهذه الطريقه، ومن بعد راح نلاقي الكتفين، وكذلك راح يعني نلاقي لي ماش ولا ندير لي ماش. يعني هذه المراحل نورمالمون راهي سهله، دوك تشوفوها معنا كيفاش خدمناهم كامل. فقط تبعوا المرحله تاع الفصاله. شوفوا البنات بعد ما خيط يعني الكتفين، رحت نقيت هذيك لافيزين اللي جايه من الداخل كامل، قطعتها بما انه هي لافيزين رقيقه غير تجبديها بيدك راح تروح. لقيت لي ماش دوك الجزء التحتاني، شوفوا راني لقيته هنايا بالخياطه. هنا راح يجي للوراء، دوك نلاقي القندوره تاعي ولا القفطان تاعي تقريبا قندوره ستيل قفطان، نلاقي لي ماش يجوا مزيرين بزاف بهذه الطريقه. نقيس هكا وندير باش يكون لي ماش تاعي كيف بين الايسر والايمن، ونلاقيهم بآلة تاع الخياطة. وكي تخيطوا البنات ما تجبدوش القطيفة مليح. هذا النوع تاع القطيفة شوية يغبن في الخياطة، مش كيما النوع الآخر لأنه رقيق بزاف، لكن حاولوا أنكم تروحوا له بالعقل برك. واللي جاها صعيب شوية ما عليها غير تروح تشري رجل تاع بلاستيك هذيك، ما لقيتهاش ان شاء الله نلقاها ونشريها يعني ونشاركها معكم كيفاش تخدم كامل. بزاف مليحه، يعني شكروها كامل اللي استعملوها.
ونديروا لها العاطفه لتحت خلاص، ونشوفوا الموديل تاعنا. وبيان سور لصقتي هذوك العقادي بالخيط وابره. دائما انا نحب نخدم بالكولا ومن بعد نعاود ليهم بالخيط والابره، ما نحبش يعني نخليها كولا تتصل يطير وندو دعوه الشر، لا لا، نخدموا حاجه نخدموها على اصولها. وهذا هو الموديل كيفاش خرج سامبل، لانه الموديل ولا الكتان اصلا راه شارجي بزاف، لهذا حبت مولات وتخدم ليها حاجه سامبل فقط وتكون حره. ولكن شوفوا كيفاش خرج من تحت دوبل كلاش، يجي بزاف شباب. دوك تشوفوه يعني الاضاءه شويه عيانه هنايا عندي. كما حاولت نصوره لكم على طبيعته بصح ما بانش. وشوفوا راه باين شباب بزاف، لو كان تشوفوه امامكم باين اكثر واكثر واكثر جماليه. خاصه غير حزامه، يعني هذيك الحزامه الاصفر ثاني قالت لي مولاتو راح نشري له انا، يعني ما شريت ليهاش، خليتك تديه راح تشري له. ان شاء الله يعجبكم الموديل، واللي يعجبها خلي لنا جيم وكومنتير شباب كيما نتيا حبيبتي، ودعمي لاشين، واذا تقدري بارطاجيها يعني ماذا بيك. وشوفوا كيما قلت لكم الموديل خرج روعه روعه، كنت غير نصور ونعاود فيه. مع السلامه.